لما انسان لما يموت ويطب القبر مالته ما يتعبون ارواحهم هواي، فد اربع خمس اسئلة. من ربك؟ يعني شلونك بالتوحيد. من نبيك؟ شلونك مع رسول الله. من امامك؟ شلون تشيعك. بعدين يقولوا له اعطينا قلبك. هاي يوم لا ينفع مال ولا شنو ولا بنون. يعني ما يطب بقبره، بس اطب بقبر، انا اطب بقبري يجيني منكر ونكير اقول له وقف وقف، ترى انا عندي فلوس. شو اسوي فلوسك؟ لا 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 ترى مو بيتنا كبير. شو اسوي؟ لا لا مو انا صاعد سيارة عالية. شو اسوي بسيارة؟ ما اريدها. او مثلا اطب بقبرك اقول له اوقف، ترى انا الشيخ العام البيت فلان. يا عمي يا بيت فلان، قاعدين بالمطعم دفنوك وراحوا يتعشون، ايش بيك انت؟ يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بشنو؟ أحسن. تقطيني قلبك أنت، لا تسولف لي بعد أنت شنو سويت وين أهلك ايش عندك بشنو. لا لا اعطيني قلبك، اعطيني القاع فدكك، انطيني فدك، وين وديتها؟ قاعك وين وديتها؟ قلبك. إلا من أتى الله بقلب سليم. قلب سليم يعني شنو؟ يعني مو مريض. هسه احنا ما اريد ادخل بالاراء وفلسفة، يعني مو مريض، سليم يعني مو مريض، مو مريض يعني شنو؟ يعني المرض المعنوي. الله عز وجل انطاك ارض، قال لك هاي حافظ عليها الى ان تموت، اريدها من عندك بستان باشجار التوكل وبنخيل الرضا وبفواكه المعارف وبأنهار الحب الإلهي هذا أنا أريد هاي القاع. أنت سويتها قاعك شلونها؟ صبخة؟ زرعتها؟ لو لا سامح الله زرعتها من شجرة الزقوم، زرعتها تكبر، رياء، غرور. قاعنا شلونها؟ قاعنا شلونها؟ ايش زرعت انت؟ اكو بعد روحي بالقضية ايضا، يعني انا مطلوب من عندي انا احافظ على هذه الارض اللي الله عز وجل امنها عندي. لا مو بس احافظ، احيانا واحد يعطونه قاع يقولوا له يلا خلي على حطتها، لا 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 لا، زرعت بيها، زرعت بيها. انت الان بينك ما بين الله، السؤال الك والسؤال الي، انت افلاحتك بشني؟ انت ايش زارع هسه؟ ترى الحصاد باكر، وهسه موسم الزراعة. اكو ناس يزرعون شهوة محرمة، واكو ناس يزرعون رشاوى وربا واكل اموال اليتامى واكل اموال الناس، اكو ناس يزرعون غضب وعصبيه وطلايب، واكو ناس يزرعون كذب ورياء وغرور وكذا، واكو ناس يزرعون عباده وقراءة قرآن. يعني قبل صلاة الصبح يزرع له نخلة، يزرع له شتلة اسمها صلاة الليل، بعدين يزرع له وردة اسمها قراءة القرآن، بعدين يسقيها بدموعه، يسقيها بدموعه، يصبح الصبح يقرأ يصلي صلاة الصبح ويقرأ دعاء العهد، يطلع للدوام يشغل قرآن أو يشغل دعاء. هاي الاشياء اللي زرعها. ما يصير انت تزرع وتدير وجهك وتروح. واحد صلى صلاة الليل شلون يصير العصر ياخذ غيبه؟ غير يحافظ على الشتله مالته لا تاكلها الارض، لا تاكلها الحشرات، هي زراعة. فالقضية قضية ارض، هي القضية اصلا قضية ارض. قاعك شلونه؟ باختصار انت ايش جاي تزرع؟ هسه احنا اذا رحنا المكان بفلح قاعدين يقول انت فلان الزارع، يقول والله شلب، انت شنو؟ قال له والله حمضيات، انت شنو كذا، انت مش زارع. انت المفروض ان تزرع، المفروض تزرع في قلبك، في ارض قلبك شيء تاكل ثماره. وين؟ بالبرزخ، تاكل ثماره بالقبر، لان احنا ورانا عالم وهذا العالم راح نعيش بيه. احنا بالدنيا يا دوب نعيش لنا فد 80 سنة يا دوب.